السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شكل سداسي سهل وبسيط وجديد وجميل في نفس الوقت لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنشتغل وحدتنا النهاردة بلونين. بنشتغل لون القاعدة ثابت لكل الوحدات، أما اللون اللي ممكن نغيره فهو بيكون قلب الوحدة السداسية، وهو بيكون عبارة عن سطرين بنشغلهم بشكل دائري. يعني تقدري تستخدمي بقايا الخيوط في السطرين اللي هما الأولين من الوحدة بتاعتنا النهاردة. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. أول حاجة ببتدي أكونها هي الدائرة السحرية، وداخل الدائرة السحرية هنشتغل 12 غرزة عمود بلف. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ببتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. الخيط مش جنب بعضه، لا عكس بعضه بشكل متقاطع شكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية تكون عندي حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية. ألف ايدي الناحية التانية وواحدة واحدة خرج الخيط من على ايدي. بتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. خيط البداية نحافظ عليه عشان يقفل الدائرة السحرية في النهاية، لكن مش بشتغل بيه. اما الخيط المتصل بالشلة او البكرة ابتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. طبعا ما ينفعش تشتغلي داخل الدائرة السحرية قبل ما تقفليها. بنقفلها ان بيكون عندك على الإبرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منها بغرزة سلسلة. هزود كمان سلسلة على السلسلة اللي احنا ارتفعناها قفلنا بيها، وهعتبر السلسلتين لا شيء، يعني هم مش موجودين معايا من العدد. وهدخل اشتغل 12 غرزة عمود بلف. بلف الخيط على الإبرة وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، بتبقى 2 هسحب الخيط واخرج منهم. كده 1 عمود، 2، 3. هكمل لغاية ما بيكون معايا 12 عمود بلفة وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني. كده بقى معانا 12 عمود. نعد مع بعض بسم الله: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في نهاية السطر ببتدي بقى خيط اللي هي كان خيط البداية اشده، اقفل منتصف او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي انكريز تزايد على كل الغرز، بمعنى ان بشتغل فوق كل عمود 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. هروح لأول عمود اشتغلته تحت حرف الفي، بدخل اسحب الخيط واخرج من تحته من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. هنبتدي نشتغل سلسلتين، 1 2، مش هنحسبهم من العدد. وداخل الفراغ الأول هشتغل انكريز تزايد، يعني اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. الغرزة رقم 2 انكريز تزايد، وكل الغرز بيكون فوقيها تزايد. 2. كل السطر عندي او الراوند عندي انكريز تزايد، يعني بشتغل فوق كل غرزة مرتين. هكمل في نهاية السطر وارجع لكم، هيكون معايا 24 غرزة عمود بلف. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين شكل شغلنا ايه. طيب احنا ممكن في المرحلة اللي جاية، لان المفروض المرحلة اللي جاية هبتدي اكون شكل السداسي بتاعي على عدد الغرز المتوفر ومتاح معايا دلوقتي، لكن حابة ان احنا نشتغل مع بعض خطوة. اذا مش حابين تشتغلوها هتشتغلوا بشكل طبيعي على حرف الفي للغرز الموجودة عندكم زي ما هنشوف ايه. طبعا زي ما احنا متعودين. اما دلوقتي انا محتاجة اشتغل على الشغل بشكل خلفي، يعني اشتغل غرز حشو على كل غرزة من الغرز الموجودة دلوقتي قصادي. هشتغل غرزة حشو خلفية. ده ليه؟ لاني عايزة الحلقتين او الحرف الفي، الحلقتين اللي هي الحلقة الامامية والحلقة الخلفية، الفرونت لوب والباك لوب، يكونوا بارزين عندي في الشكل السداسي. اما اذا مش حابين شكل البروز ده هتشتغلوا عادي تحت حرف الفي بنفس الاعداد اللي هنقولها مع بعض في السطر اللي جاي. لكن حاليا هنبتدي نشتغل. نروح لأول غرزة اشتغلناها نقفل بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلة واحدة بس ارتفاع غرزة الحشو، وابتدي اشتغل على كل عمود بلفة يقابلني غرزة حشو خلفية. هاجي هنا من الخلف، بدخل قبل العمود اللي هشتغله في الفراغ اللي قبله، وادفع العمود تحت الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعده. هسحب الخيط واخرج من تحته. كده بقى معايا ايه؟ حلقتين. هسحب الخيط واخرج من الحلقتين زي ما احنا شايفين. هروح للعمود التاني، بيكون عندك على الإبرة حلقة من الخلف، ده العمود اللي هشتغله. بدخل في الفراغ اللي قبله، ادفعه تحت الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج. معايا على الإبرة حلقتين، بسحب الخيط وبخرج منهم بغرزة حشو. وهكذا السطر كله بيكون عندي غرزة حشو خلفية، بحيث ان انا يديني طبعا شكل حرف الفي، وهو طبعا هو واضح قدامنا اهو شايفينه.
حرف الفي اللي هو الحلقتين الامامية والخلفية واضح عندنا بشكل طبيعي. والسطر اللي جاي هبتدي بقى اكون على حرف الفي الخاص بغرز الحشو اللي اشتغلتها الشكل السداسي بتاعي. لكن انتوا لو مش حابين الشكل البارز ده هتشتغلوا على الغرز ده طبعا هيكون ده اخر سطر تشتغلوه في اللون المختلف، وبعد كده بتبتدي تضيفي لون قاعدة المفرش. رجعت لكم تاني، الغرزة الاخيرة هنشتغلها مع بعض عشان نغير للون الجديد. بدخل اسحب الخيط معايا حلقتين، مش هسحبه بقى باللون ده، هجيب اللون الجديد اللي هو بيكون لون قاعدة المفرش او الوحدة معاكي. بقفل عقدة بداية وبسحب الخيط منها من تحت الحلقتين اللي عندي باقيين على الابرة. هاخد كل اطراف الخيوط وهروح اشوف اول غرزة اشتغلتها فين اهي. بدخل تحت حرف الفي وبحط معايا كمان بضيف الحلقتين او الفتلتين الخيط المختلفين اللي مش بشغل بيهم على الابرة وبعمل غرزة منزلقة. كده خلاص انا اقدر اشتغل السطر الجديد بتاعي بشكل طبيعي. يعني هبتدي اشتغل سلسلتين. تعالوا نعتبر اول فراغ عندنا هو الزاوية بتاعتنا. هشتغل على 4 غرز، كل 4 غرز ببتدي اشتغل ايه الزاوية فيهم. هبتدي اول غرزة اهي بشتغل فيها 1 2 عمود، سلسلتين 1 2 وكمان في نفس الفراغ 1 2. يبقى اول غرزة اشتغلتها اشتغلت فوقيها الزاوية بتاعتي. تمام. طيب انا بيكون معايا يا بنات انا عندي كده 1 هشتغل عمود على الغرزة اللي جاية، 2 عمود على الغرزة اللي جاية، 3 عمود على الغرزة اللي جاية، كده 4. الغرزة اللي جاية هيكون عندي فيها الزاوية الجديدة، هنبتدي نشتغل فيها عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ 1 2. تاني برجع اكرر 3 عمود فوق 3 حشو، 1 2 3 ورقم 4 بتكون زاوية مكونة من عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ، 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 وارجع تاني اكرر 3 عمود فوق كل غرزة غرزة واحدة بس. والرقم 4 ببتدي اكون فيها اللي هي طبعا رقم 4 بعد ال3، لكن احنا بنشتغل على 4 غرز، غرزة بتتكون فيها الزاوية و3 بعدها بيكونوا غرزة واحدة، زاوية 3 عمود زاوية 3 عمود لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص وصلنا لنهاية السطر. اصبح عندي 1 2 3 4 5 6 زوايا. اول عمود اشتغلته ببتدي اقفل فوق منه بغرزة منزلقة وابتدي اشتغل فوق كل عمود عمود لان هو سداسي اعمدة، لكن طبعا مع اختلاف تكوين الجزء الاول. هبتدي ارتفع سلسلتين ومش بعتبرهم من العدد، وفي نفس الفراغ الاول اللي قفلت فيه بمنزلقة هشغل عمود بلفة فوق العمود اللي تحت، عمود على العمود التاني اللي بيقابلني. هنا وصلت لسلسلتين الزاوية، برجع تاني بشتغل داخل الزاوية عمودين سلسلتين عمودين فوق السلسلتين تحت، 1 2 1 2 سلسلة وكمان مرة في نفس الفراغ 1 2. برجع اشتغل على الأعمدة الموجودة قدامي، أعمدة فوقيها زيها بالظبط كده، 1 العمود التاني 2 واللي بعده 3 واللي بعده 4 و5 6 7. طيب هنا وصلت للزاوية كالمعتاد احنا بنشتغل عمودين سلسلتين عمودين فوق السلسلتين، 1 2 1 2 كمان مرة 1 2 عمود، وبمشي على كل الزوايا اللي بتقابلني بنفس الطريقة، ان فوق كل عمود بشتغل عمود زيه، فوق السلسلتين بشتغل مرتين عمودين سلسلتين عمودين، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر بنقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلناها، وبعد كده ببتدي ارتفع سلسلتين وفوق كل غرزة عمود بتقابلني بشتغل عمود بلفة زيه، داخل السلسلتين بتوع الزوايا بشتغل زي ما اشتغلنا السطرين اللي فاتوا
2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. طيب انا ممكن اقلل عدد الاعمدة في الزاوية يا رندا؟ ممكن تشتغلي عمود سلسلتين عمود لو انتي مش حابة يعني تكبري ايه عدد الاعمدة معاكي. وبكرر دوت السطر اللي جاي كمان بنفس الطريقة، وبقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلناها، وبعد كده ببتدي اشبك الوحدات بتاعتي. طرق التشبيك اللي ممكن نستخدمها لوحدتنا النهاردة هما طريقتين، وممكن كمان ناخد معاهم الطريقة الثالثة اللي هي بغرزة الحشو. طيب بنشتغل التشبيك بايه؟ بالخيط والابرة، او بغرزة المنزلقة، او بغرزة الحشو. والثلاث طرق موجودين كل طريقة فيهم ليها فيديو على القناة، بالاضافة كمان لاكتر من 12 فيديو للتشبيك لطرق تانية مختلفة. اللي تحبوا تشتغلوا بيها طبعا في طرق كتيرة ممكن نشبك بيها بردك وحدتنا، لكن هي الموديل النهاردة بنشبكه بغرزة المنزلقة او بالخيط والابرة. اتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش بقى فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وكمان ما تنسوش تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.